7 أنواع من الستات هيدمروا لك حياتك. أول نوع معانا وهي الست العنيدة. يا أخي ده حرم على النار كل هين لين سهل قريب، ما بالك بقى تاخد واحدة فيها عكس الصفات دي؟ هتعيشك في جحيم، تلاقيها صعبة وبتعند معاك والطلب بتنفذه بالعافية، ده يعني تنفذ أصلا، هتدمر لك بيتك فبلاش منها أحسن. تاني نوع معانا وهي الست النكدية اللي دايما بتتهمك بالتقصير، اللي بتدور على الوحش وتظهره والحلو وتخفيه. تالت نوع معانا وهي الست المتبرجة اللي بتظهر زينتها لجوزها ولغير جوزها. ربنا بيقول: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن، إلى آخر الآية. رابع نوع معانا وهو الست اللي صوتها عالي ودايما بتزعق وتضحك بصوت عالي في وسط الناس، دي الحياة عندها شبه منعدم فغالبا مش هتصون بيتك. خامس نوع معانا وهو الست المسلمة اللي مش لابسة حجاب أو لابسة حجاب من اللي هو النص كم ده اللي شعرها ورقبتها باينين، دي ما بتسمعش كلام ربنا اللي فرض عليها الحجاب، فاكر ان هي هتسمع كلامك انت؟ سادس نوع معانا وهي الست اللي تبقى انت بتمر بضائقة مادية مثلا وتلاقيها ما تبطلش طلبات، لازم الواحدة تراعي ظروف اللي معاها وما تضغطش عليه لو هي شايفاه مضغوط. سابع نوع معانا وهي الست المهملة في بيتها اللي تطلب منها الطلب وما يتنفذش، اللي قاعدة 24 ساعة للسوشيال ميديا، دي لا فاضيالك ولا فاضية للبيت ولا فاضية لحاجة غير السكرولينج وبس. احنا كده وصلنا لنهاية الفيديو. لو انت راجل شير الفيديو وحذر غيرك، ولو انت ست وفيك صفة من الصفات دي حاولي تغيريها وتبقى انسانة احسن. واهم حاجة في نهاية الفيديو ما تنسوش تصلوا على النبي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.